تنزل game وتشوف هاي الاعضاء كلها جاي تشاهدك، تخيل محمد ايش راح اسوي لكم بال server. اللي جاي يشاهد هذا المقطع كله لعيونك، ولا تنسى تسوي لنا like ومشاهدة ممتعة. اقعد الثاني وانا ثالث. اقعد وليك على منبر اران القيادة، بس عينك هنا على aim وعينك على السرعة. تخيل محمد ماكو هي. اقعد الاول ولا شنو هاي؟ ورب الكعبة اسطورة. اذا حاب تقدم على ال clan اكتب لي بالتعليقات او تستخدم الصوت. على المحتل. وهاي اللقطة لعيوني يسوي like، بس خلي يبيك، ولعيوني يسوي لنا متابعة.